Donc jusqu'à maintenant, شفنا غير دي جينيراليتي sur la chromatographie. Donc مازال ما وصلناش لو بوت ديالنا اللي هو نديتيرمينيو لا كونتيتي ديال لو كومبوزي اون utilisant la chromatographie. هادشي دابا اللي غنديرو، دونك غنديرو l'analyse quantitative par la chromatographie. دونك غنشوفو 3 ميثود ديال l'analyse quantitative par la chromatographie. غنشوفو الميثود d'étalonnage externe والميثود d'étalonnage interne ou donc la normalisation interne. Donc قبل ما نبداو هاد لي ميثود، راه l'analyse quantitative par la chromatographie كيعتمد على واحد لا ريلاسيون اللي هي لا باز ديال هادو لي ميثود هادو. دونك واللي هي ام اي لا ماس، دونك كنا انجيكتي لا ماس انجيكتي دو اي ايكال ا كا. هاد كا كيتسمى لو كويفيسيون دو ريبونس. داكوغ. دونك ما كيتعلقش، ماشي شي بروبريتي اللي هي خاصه بلو كومبوزي، دونك كيتعلق باللو ريغلاج ديال لا كروماتوغراف. المهم غنشوفوه من بعد. دونك كا فوا ا اي. دونك ا اي هو كاين اللي كيكتب ا اي، كاين اللي كيكتب اس اي، يعني بحال يعني لير او لا سيرفاس اللي هي المساحه ديال لو بيك. مثلا هذا، دونك هذه المساحه ديال لو بيك هي هذه، دونك ا اي ولا اس اي، اللي كتساوي كذلك بما ان هذه هي لا ماس، دونك كتساوي لا كونسونطراسيون ماسيك فوا لو فوليوم، لان لا كونسونطراسيون ماسيك كتساوي ام سور في، دونك ام كتساوي سي اي فوا في. دونك نشوفوا لا بروميير ميثود ديتالوناج اكسترن. دونك مثلا عندي هذا لو كروماتوغرام وفيه هاد لي كومبوزي هادو. داكوغ. وانا مثلا بغيت نديتيرميني لا كونسونطراسيون ديال هاد لو كومبوزي هذا، سميتو لو كومبوزي ا، ونيتيزو هذا ميثود ديتالوناج اكسترن. دونك اول حاجه لا بدا من ان كروماتوغرام ايطالون، يعني واحد الكروماتوغرام يكون فيه هاد لو كومبوزي ا ايطالون، بمعنى كنعرف لا كونسونطراسيون ديالو. دونك ابخي ملي كيكون عندك ان كروماتوغرام ديال ليطالون كيكون فيه لو كومبوزي ا. دونك هذه مثلا ليطالون، هذا ليشونتيون، دونك هذا لو كومبوزي ا في ليشونتيون اللي كنقلب ليه على لا كونسونطراسيون. دونك هذا لا كونسونطراسيون ديال لو كومبوزي هنايا اللي كنقلب عليها. وهذا عندي لو كومبوزي ا في ليطالون واللي كنعرف ليه دونك سي ا ايطالون، دونك كنعرفها. دونك ماتنون كيفاش نحصل على هاد السي ا؟ السوفي انني نابليكي لا بروميير ريلاسيون اللي درنا وغنخرجوا السي ا. دونك الا ابليكيت هذيك العلاقه غيكون عندي ام ديال الريفيرونس غنابليكيها هنايا وغنابليكيها هنايا. داكوغ. دونك ام ديال الريفيرونس كيساوي كا كوفيسيون دو ريبونس اللي قلنا. واتونسيون نو با كونفوندر، هذا ما تكونفوندريوش مع دونك كا ديال لا كونستون دو بارطاج كتساوي سي سور سي، ملي كتقول لكم شحال دونك مفرق لوسوليتي ديالك في لا فاز ستاسيون على فاز موبيل. دونك هذا راه كيتسمى لو كوفيسيون دو ريبونس ابسولو هنايا. داكوغ. دونك كا فوا ا ريف كيساوي سي ريف لا كونسونطراسيون ماسيك فوا في. داكوغ. دونك نابليكي لا ميم ريلاسيون هنايا في ليشونتيون. دونك ام ايشونتيون كتساوي كا كوفيسيون دو ريبونس فوا ا ايشونتيون، يعني لا سيرفاس ديال هاد لو بيك تساوي سي لا كونسونطراسيون ماسيك دو ليشونتيون كو جو شيرش، هذه اللي كنقلب عليها، فوا لو فوليوم. داكوغ. دونك دابا من هاد العلاقه غنخرج السي ريف، ومن هاد العلاقه غنخرج السي ايشونتيون. دونك اون فوا نخرج سي échantillon سي ريف من هاد العلاقات، دونك يسوفي انني ندير الرابور ما بيناتهم، ندير مثلا سي échantillon على سي ريف. دونك اون فوا ندير الرابور سي échantillon على سي ريف غنلقى كا ا سور في سور كا فوا ا ريفيرونس. دونك لو فوليوم كنا انجيكتي راه هو بحال دونك غنسامبليفي هنا بار لو فوليوم، وهاد الكوفيسيون دو ريبونس حتى هو راه بحال دونك غنسامبليفي بار كا، غتبقى لك اي échantillon على ريف. ومن بعد غتخرج سي échantillon اللي هي سي échantillon كتساوي سي ريف دونك فوا ا ايشونتيون على ا ريف. سي ريف راه كنعرفها هي لا كونسونطراسيون ديال لي طالون، دونك ا ليشونتيون راه هي لا سيرفاس ولا اس كيسميو اس ولا ا، دونك راه هو لا سيرفاس ديال هادو بيك هذا ديال ليشونتيون، و ا ريف راه هو لا سيرفاس ديال هاد الريفيرونس. داكوغ. وهكايا نقدر نديتيرميني لا كونسونطراسيون ديال لو كومبوزي ديالي اون utilisant لو ميثود ديتالوناج اكسترن.